اجيت على مصانع اليوم نشوف المعامل مالتهم، شلون يصنع التوست، شلون يصنع الكب كيك، اللبن، كل المنتجات اللي دائما اشاركها وياكم. تعالوا اشوفكم. وطبعا مصانع اليوم هي أردنية، وجدا فخورة أنه أني أمثلها، وتشمل ثلاث مصانع: مصنع للألبان والأجبان، ومصنع للمخابز، ومصنع للبلاستيك والتغليف. وبعد ما تعقمنا زين، راح أشوفكم مصنع المخابز وشلون يتصنع كب كيك اليوم اللي أني كلش أحبه. شفت شلون حطوه بالقوالب وخبزوه، وبعدين راح يغلفوه. طبعا أني ما تحملت من الريحة والشكل، كلش اشتهيته ولازم أجرب وحده. وما أقدر أوصف لكم النظافة والترتيب والنظام اللي شفته بهذا المصنع. وهسه راح اشوفكم التوست اللي دائما اسوي لكم بيه وصفات تجنن. شوفوا شلون نزلت العجينة، وبعدين تقطعت وتقسمت وحطوها بالقوالب، وهسه راح تنخبز بهاي المكاين اللي راح يطلع منها اطيب توست من اليوم. وهذا التوست صار جاهز للتغليف. ما تحملت، اخذت وحدة وقلت لازم اجربها لانه كلش fresh. انتظروا ال reel الجاي، راح اشوفكم مصنع الالبان والاجبان والبلاستيك والتغليف.